Ladies and gentlemen, Mr. Ahmed, and he is beautiful lady. He is from Morocco. They are from Belgium. Today, anniversary. 3 years of the marriage anniversary. Yes. 1, 2, 3, go. Beautiful. Okay, romantic dance for you. صباح الحب، صباح الخير وصباح السعادة وكل حاجة زوينة في الدنيا. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد، ونتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوه. فهذا الفيديو غادي يكون عبارة عن فلوج مميز حيت فيه مناسبة عزيزة على قلبي أنا وحمد، وهي الذكرى ديال التعارف ديالنا. انا سبق لي وحطيت لكم في بدايه الفيديو بعض اللقطات من الاحتفال اللي كان في السنه اللي فاتت، كنا في تركيا، وهذا العام الحمد لله احنا مجموعين في بروكسل. فحبيت نشارك معكم الفرحه ديالي، وفي نفس الوقت نتقاسم معكم شنو غادي نوجد للعشاء، الكيك اللي غنحتفلوا به، وكذلك يعني المشتريات اللي اختاريت اللي غيكونوا باثمنه مناسبه، وفي نفس الوقت كيجيو في لا ديكوراسيون تري تري شيك. دونك بهذه المناسبة كنتمنى لجميع الأحبة وجميع الأزواج حياة سعيدة مليئة بالأفراح والمسرات. وكذلك دائما كنحب نفكركم على أن التقدير والاحترام في العلاقة هو أساس وسر النجاح. فخليكم معايا وما تمشيوش بعيد، وفرجة ممتعة. Hello les amis, j'espère que vous allez bien. Salut les amis, ça va? Tout se passe bien pour vous? مرحبا بكم معنا pour la soirée اللي غدوزوها معنا. On va fêter Inch'Allah les 5 ans de rencontre ديالي انا وكريمه. هاد لا فيديو راه توجدات على بزاف ديال لي بارتي، دونك ça n'a pas été facile hein. Oui, ça n'a pas été facile parce que جاتنا مع quelques événements اللي كانوا ديال لا فامي، جاتنا مع الكونفينمون، وجاتني مع واحد la mauvaise nouvelle on va dire اللي ما باغاش نهضر عليها، بغيت ان شاء الله ندوز لكم لي كل حاجه بوزيتيف بيان سور. دونك هانتوما معنا غادي يكون الاول فلوق كيف ما سبق لي وذكرت لكم في كلكو بارتي لا فيت اللي في وسط الكونفينمون، اللي ما كاين حتى شي حاجه محلوله، حتى حاجه. شوف سي تري امبورطون، انا نقول لكم واحد سي تري امبورطون انكم في هاد لا بيريود ديال الكونفينمون تفرحوا راسكم براسكم. وي ديروا كلكو ايفينمون، حتى الا ما فرحتيش راسك براسك راه ما كاينش اللي غيديروا على ودك. فوالا دونك دابا نطولوش عليكم، خليكم معنا ودوزوا معنا ان شاء الله لا فيتنا. بيزو. فاول حاجه درت هو انني خديت الطريق ومشيت لشارلروا باش نجيب الكيك اللي كنت دومونديته من عند واحد الاخت جزائريه في الانستغرام. تعرفت عليها فقط في الانستغرام، وكان التعامل ديالها غزال بزاف وكانت ظريفه، والحمد لله ما تحاشمتش. كان الكيك رائع، كان لذيذ بزاف. خديت من عندها كيك وخديت من عندها كيلكو تروك بيرسوناليزي اللي غادي تشوفوهم في الكماله ديال لا فيديو ان شاء الله. ومن بعد رجعت للدار باش نقاد الدار شويه ونجمعها ونبداو في لا ديكوراسيون انا وحمد. هنا اختارينا ناخذوا شي حويجات من اكشن، وداكشي اللي بقى اختاريناه من ايما. وبالنسبه لا ديكوراسيون ديال لا طابل فانا خليتها ما بين النوار والغري. في نفس الوقت خليت ديك لا توش روج ديال زعما داك لو رابيل ليفينمون اللي هو ايفينمون رومانتيك، واختاريت ندير هاد لو شيف 5 ديال الرونكونتر ديالنا. اي حاجه بانت لكم هنا فانا نخليها لكم في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو بالثمن ديالها ومنين خديناها. وبدينا نوجدوا يعني داكشي اللي كان خصو يتنفخ صاوبناه، وداكشي اللي كان خصو يتلصق فاحنا درنا كلكو بالون في البلافون ولصقناهم. واي حاجه يعني بغيتو تسولوا فيها او شي حاجه فلتات ليا فخليو ليا لي كومونتير وانا ان شاء الله نجاوبكم. هنا دزت ديريكتومون لا بريزونطاسيون ديال لا طابل. انا بالنسبه لي لا بريزونطاسيون ديال لا طابل من بين لي طاش اللي مهمين بزاف لا في حياتنا العاديه ولا في المناسبات ديالنا.
دائما العين كتاكل قبل اي حاجه، فما فيها باس الا عطينا الوقت لا بريزونطاسيون ديال لا طابل تماما بحال الطياب بحال اي حاجه واحده اخرى. هنا اختاريت ندير واحد لاناب نواغ في الوسط، وهاد لي زاسيات اون غري حتى هاد الشيء كامل خديته من اكسيون. اي حاجه غنخليها لكم لتحت ان شاء الله. بالنسبه لهاد الطبيصلات فانا الصراحه ما غاديش ننصحكم انكم تاخذوهم من اكسيون، لانهم كيبقاو مطبعين ولو تمسحوهم حتى الدقيقه 90 واخا هكاك تيبقاو مطبعين. فالصراحه انا هادو ندمت عليهم. هنا غادي ندير جوج ديال الطبيصلات، غنخلي واحد للعشاء ولوطخ يعني الكيك، ودزت مباشره باش ناخذ الكويسات اللي غادي نشربوا فيهم ان شاء الله لي بواسون ديالنا. انا صراحه من عشاق هذا النوع من الكؤوس، يعني دائما كيجيوني هادو تري تري كلاس في لا بريزونطاسيون سورتو بور لي زيفينمون الكبار. هنا حبيت نشارك معكم واحد الطريقه بور لي موشوار او لي سيرفييت ديال لا طابل. فبلا ما نبقاو نحطوهم دائما يعني مربعين وعاديين، غادي تاخذوا المشوار وتحلوه كامل وغادي تنيوه مره وزوج، ومن بعد غادي تقلبوه على الظهر ديالو وغادي تبداو تطويوه حتى يعطيكم واحد الشكل بحال يولي عندكم بحال جيب. هذاك الجيب هو اللي غادي ديروا فيه السكاكين ولي فورشيت اولا المعلقه والسكين. كيجيو زويونين وكيجيو تري تري شيك في لا بريزونطاسيون. ودابا ان شاء الله نشارك معكم باغ لا سويت دوطخ بروبوزيسيون تا هما كيجيو زوينين في التقديم. كملت يعني لا بريزونطاسيون ديال لا طابل، درت الكويسات ديالي انا وحمد، واختاريت ندير هنا واحد البوجي اللي كانت عندي صراحه مش شحال هادي، واحد البوجي اون روج، وخليتها فوق لا طابل باش تعطيني داك الضو ديالها. واخا هي يعني الضو ديالها قليل ولكن داك الضو الصراحه هو اللي كيعجبني بزاف منين كنطفي انا الضو ديال الدار. صافي وكملت يعني لا ديكوراسيون. اختاريت ديك الشميعه اللي كنت خديت من اكسيون درتها في لو سونتر، لانني ما غنحط حتى شي حاجه اون فاس لينا، فغتبقى غير ديك الشميعه وغادي نشعلوها باغ لا سويت. ومشيت باش نجيب واحد لي فلور سيشي اللي كانوا عند حمد فلور روج، وقديتهم يعني فوق لا طابل. فهادو كنخداهم حمد من كورة، الناس ديال بروكسل غيعرفوا الكورة، دونك هذا كنخداهم من كورة. وهنا حاولت نقاد يعني لا ديكوراسيون على حساب داكشي اللي كنفهم فيه انا. اختاريت هاد لوف نديرها اون فاس لينا، ومشيت باش نوجد دوك لي بالون ديال البلافون. فهادو لصقناهم بداك السكوتش ديال دوبل فاس، وحتى لما كانش عندكم فغتاخدوا طريف ديال السكوتش وديروه في السقف وتلاقيوه مع طريف واحد اخر في البالون، وغادي تبريسيوه شويه بيدكم وغادي يلصق. فنتمنى ان شاء الله لا ديكوراسيون تكون عجباتكم وتجيكم يعني بسيطه وتستافدوا منها كيف ما انا استفدت من ناس واحد اخرين. دزت مباشره باش نوجد العشاء. انا اختاريت ندير عشاء خفيف لاننا تعشينا معطلين وكاين لو كيك. دونك طيبت هنايا الصومون وبديت بلا صوص. درت معلقه ديال الزبده ودرت عليها عصير نص حامضه، وزدتها لا كريم فريش الملحه والبزار، وخليتها تتعقد باش تجيني صوص خاتره. ودرت دي ليغوم سوتي مع مليحه وبزار والزعتر وطريف ديال الزبده. صافي هذا مكان. وطيبت يعني الصومون ديالي في زويته بلديه، درت عليه مليحه وبزار وحطيته يطيب. فالصومون دغيا كيطيب، ما تحتاجوش معاه شي حاجه زعما ماشي تري كومبليكي. كل واحد كيفاش كيبغي يطيب الصومون، كاين اللي كيبغي يديرو في الفران، كل واحد وشنو. انا هذا كيعجبني وكيجي فتي بزاف وكيجي يعني خفيف على المعده. صافي هذا مكان. فانا هنا وجدت العشاء ديالي ومشيت باش نوجد انا وحمد ولبسوا حويجاتنا.
ومن بعد ما تعشينا فحاولت نصور لكم فيديو من بعيد باش نوريكم لا ديكوراسيون كيفاش جات. حاولت يعني نخلق واحد الجو رومانتيك ليا والحمد، وطفيت الكاميرا وحطيت التليفون، حاولنا نهضروا شويه نضحكوا نذكروا في شي حوايج اللي ما هضرناش فيهم من شحال هادي، ودرنا شميعات على لو كيك. هنا غادي نشارك معكم لي تروك بيرسوناليزي اللي خديت. انا خديت جوج وحيدات من كل حاجه لاننا انا وكاينين غير جوج ديال الناس، فكان هادشي لذيذ ورائع بزاف بزاف، وان شاء الله المعامله ديالي او التعامل ديالي معها ما غاديش يوقف هنا. انا كنصح اي واحد كيشوف الفيديو حاولوا ما امكن تستغلوا اللحظه اللي نتوما كتعيشوا، حاولوا تفرحوا براسكم، حاولوا تخلقوا مناسبات واخا ما يكونوش، حاولوا تصوروا، حاولوا تسجلوا اللحظه وتخبيوها، لان الايام كتجري، خصوصا في ظل هذه الظروف اللي كنعيشوا للاسف، في ظل الوباء، في ظل الكونفينمون، خصوصا الناس ديال الغربه. حاولوا ما امكن تفرحوا براسكم وتخلقوا لراسكم الجو باش تقدروا تكملوا. هنا في الحقيقة غادي نعاود نقولها مرة أخرى، لو كيك كان رائع والخدمة كانت باينة بروفيسيونيل وكان لذيذ بزاف بزاف بزاف، فكنشكرها مرة أخرى وتنقول الله يعطيك الصحة. حاول حمد يجيب لي واحد الهدية كان شراها قبل لو كونفينمون، وللأسف أنا ما قدرتش نشري ليه شي حاجة لأننا ما احتفلنا بهذه الذكرى حتى بدا لو كونفينمون. فنتمنى الفيديو يعجبكم، نتمنى لا ديكوراسيون تعجبكم، نتمنى تستافدوا منها كيف ما انا استفدت من ناس واحد اخرين. شكرا على التعاليق، شكرا على التشجيع، والهلا يخطيكم علينا، وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف.